السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم ناس الجغرافي جيم لي زوازو. قبل ما نبداو الحلقة اليوم ما تنساوش اكريكي ابوني، تضغطوا على الجرس، ديروا تعليقات سواء كانت سلبية او ايجابية، فالناس الجغرافي متقبلة منكم كل شيء ومرحبا بكم. وما تنساوش الاشتراك وما تنساوش تفعلوا الجرس. الموضوع الحلقة اليوم وهو الفيتامين انرجي. هاد الفيتامين انرجي راه مزيان، هاهو كيتعلق في لاكاج مزيان. هاد الفيتامين بالنسبة للطيور البادجي، فيه البادجي وفيه الكناري، هذا ديال البادجي. فالفيتامين انرجي باش غادي ينفعك هذا، ملي كتشوف الطيور ديالك نقص النشاط ديالهم، انهم ما بقاوش كما العاده كيغردوا، ما بقاوش يلعبوا، او الانثى كتشوفهم الذكر والانثى متكمشين، يعني كينفخوش الريش ديالهم ومتكمشين ما كيلعبوا ما والو، قبل ما تبدا فاعطاء الادويه وتقول راه مرض. لان كاين هاد المرض كتشوف الطيور كيتنفخ الريش ديالهم كيتجمعوا كتقول بانهم مرض. يقدر ما يكونوش مرض، خصهم غير بروتين او الفيتامين انرجي وصافي، وغادي ينوضوا عاوتاني يرجعوا للحاله الطبيعيه ديالهم. فبالنسبه ملي كتشوفهم هكاك بلا ما نزربوا ونعطيو الدواء ونقولوا راه مرض، لان يقدر ما يكونوش مرض وكتعطيهم الدواء وغادي يمرضوا. من احسن ملي كتشوفهم هكاك كنسبقوا هو الاول الفيتامين انرجي. هاد الفيتامين انرجي هو اللي غادي ينفعك. كتعلقوا في لاكاج ومنها كيبدا كياكل كيرجع للحاله الطبيعيه، والانثى كذلك كترجع للحاله الطبيعيه، كتغرد كيغردوا كيلعبوا. وميمطو الا كانت هي عيات من الانتاج البيض فكيعطيها القوه وكيزيدها الحماس باش انها تجلس على البيض ديالها. وكذلك الذكر كيساعدوا على انه يبقى يتزوج مع الانثى ديالته، وكيكونوا رشيقين وجد سميتو نشيطين. فما بغيناش نقولوا الاسم لا داعي للذكر لاسماء المنتوجات. المهم راه باين، ها هو كتمشي عند اصحاب الطيور كتقول لي اعطي لي الفيتامين انرجي، كيعطيك كاين الباكيه بحال هكا كتحتوي على 3 بحال هادو، 3 بحال هادو. هاد الباكيه كيبيعوها او كيبيعوا بالتسقات بحال هكا، كتقول اعطي لي وحده وكيعطيها ليك. فبالنسبه هادو اصحاب الطيور، المحلات اصحاب الطيور اللي كيديروا الطيور والمسائل اللوازم للطيور والحيوانات الاليفه كيستعملوها، كيبيعوها بالتسقاط. اما كيبيع لك هكا هاد الباكيه ب3 او هكا الوحده، كيتباعوا عند مالين اصحاب الطيور كيديروا التسقيط. اما اصحاب العلف واصحاب سميتو راه كيبيعوا هما الجمله، كيبيعوا الكرتونه، كيبيعوا بحال هادو الكرتونه فيها 12 شواقيله ولا 8 ولا ما عقلتش شحال فيها، كيبيعوا ما كيبيعوش هما بالتسقيط. كل واحد والامكانيات ديالو، يعني كتشري هادي او كتشري باكيه او كرتونه، المهم على حسب الامكانيات. المهم كتباع عند اصحاب الطيور، المحلات اصحاب الطيور ولوازم الطيور والحيوانات الاليفه، راه كلشي عندهم. كتدخل كتقول اعطي لي البروتين ديال الفيتامين ديال سميتو انرجي او البروتين انرجي، كيعطيك هذا هو اللي باغي سميتو بارطاجيو او بارطاجيو مع صحابكم. الا ما عندكم الدرايه به، فالمنتوج زوين وكيزيد النشاط والحماس للطيور. وكما كتعرفوا حنايا في الموسم ديال الانتاج،
كنتمنى ان الحلقه اليوم تعجبكم وتنال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش ابوني اكريكي، ضغطوا على الجرس وفعلوا الجرس وديروا تعليقات سواء كانت سلبيه او ايجابيه، فاحنا متقبلين كل شيء. ناس الجغرافي كترحب بكم، كنتم في رعايه الله مع ناس الجغرافي جيم لي زوازو. الى الحلقه القادمه ان شاء الله بحول الله، مع السلامه.